السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن مملحات هادو درتهم في تاني يوم تاع رمضان. هذه الوصفة كنت وعدتكم بها من قبل في العجينة تاع المملحات. اللي مازال ما شافهاش راح يخليكم تحت في صندوق الوصف. اول حاجة هنا نديت نص تاع صدر تاع الدجاج، كنت طحنته من قبل ودرته شوية زيت، خليته يتقلى. بعد قاعد نفتت فيه بالمغرفة تاع اللوح، وقعدوا تدركوا عليه حتى تحصلوا على مكعبات صغيرة. بعد زدت عليهم لي زيبيس نتوما ما تبغوا ديروا. انا درت فلفل، ملح، سكنجبير، شويه كركم، خلطتهم مليح، شويه ملح، مش عارفه اللي قلت ولا لا. المهم زدت عليه هنايا التوابل تاع الشاورما اللي كامل تعرفوهم، يجوا بنا بزاف الدجاج، نخدم بهم بزاف انايا. ممكن تاع اللحم تاع اي حاجه تبغوها. زدت عليهم هنا توم بودره، وزدت عليهم تانيك البصل بودر. نتوما تبغوا ديروه ولا ما تبغوش ديروه عادي، ولا تبغوا ديروا بصل رابي ما كاش كاع مشكل. زدت عليهم غرفة صغيرة تاع ماي الخردل الموطارد. وزدت عليهم تانيك حوالي ربع حتى نص كوب تاع لا كريم فريش، هاد الكريمة السائلة اللي تجي هكا ليكيد خفيفة. خلطوهم مليح تعطينا بنة وتجي الدجاج تاعكم طري. خلطوهم مليح كيما راكم تشوفوا. من بعد خلوهم على جهة، نروح نوجدوا لاصوص بيشاميل. هنا درت زوج مغارف تاع زبدة، كنت ذوبتهم هكا فوق الغاز. بعد تاني كنزيد عليهم زوج مغارف كبار تاع فرينة، خلطوهم مليح. انا الاضاءة راهي زايدة شوية، سامحولي ان شاء الله الفيديو يكون واضح ليكم. خلطوهم مليح. لاصوص بيشاميل سهلة، ما كاش لي ما عرفش يديرها. هنا زدت عليهم حوالي نصف لتر تاع حليب. بعد الحليب ما نديروش دفعة واحدة، انني كل ما نبداو نخلطو نزيدو شوية حليب ونخلطو حتى نتحصلوا على كريمة تكون شوية ما هي ثقيله بزاف وما هي خفيفه بزاف، لانه من بعد غادي نخلط مع هذاك الدجاج اللي كنتو شفتوه من قبل. ونزيد عليهم شويه ملح وفلفل ابيض، لما كاش عندكم فلفل ابيض عادي ديروا فلفل اسود. خلطوهم مليح، والملح هنا ما تكتروش. كما تعرفوا الدجاج تاعكم ديجا كان ملحناه وتبلناه من قبل. قادرين كاع ما ديروش فيه الدجاج، يعني ديروش في البيشاميل الملح والفلفل. ديجا الدجاج تاعكم متبل. زدت عليه هذاك الجبن تاع البيتزا، صراحه الكالي تاعه ما عجبتنيش كامل. مداني نشري الايلا، هو المخير صراحه يعجبني. هذا شفته وقلت نجربه، بصح صراحه ما عجبنيش انه ما يذوبش كامل. وزدت عليهم تاني جبن طاري هذاك تاع موندور، شفتهم بزاف يهضروا عليه في فيسبوك، بغيت نجربه. زدت عليهم واحد الزوج مغارف هكا، خلطهم في رحبه. من بعد رحت زدت عليهم هذاك الدجاج اللي قلت لكم عليه، اللي خدمته من قبل وشفتوه. خلطهم في رحبه. وهادو المملحات ولا لي ميني كيش العجينه تاعهم كما قلت لكم في اول فيديو، وتخدمتهم ديجا من قبل في فيديو واحد اخر وحده. اللي مازال ما شافش فيديو غادي يخليكم قلت لكم في اول تعليق ولا تانيك في صندوق الوصف. نعمروا الحبات تاوعنا، بعد نزيدوا الجبنه المبشور من الفوقه. بعد هنا ندخلوهم يعني غير يتحمروا. كما تعرفوا الدجاج تاعنا راه طايب، العجينه تاعنا راهي طايبه، يعني كلشي راه واجد. ما عليكم ديروا الفرماج تاعكم يتحمر، يعني تصيبوها سهله. هذه الكيش تاعنا ولا المملحات راهم واجدين كما راكم تشوفوا. العجينه جات ما شاء الله، جات طريه بنينه. جو خفاف ما شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم وتجربوها. شوف كيف جو هكا حمرين من الفوق. قسمت معكم هنا حبه، شوفوا كيف تجي من الداخل. يعني العجينه تاعها تجي بزاف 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 طريه وبنينه، وجيت انك خفيفه. هنا قطعت لي كميه كبيره الله يبارك، كيما شفتوا غير زدر نص صدر تاع الدجاج، ودرت لي كميه لا باس بها ما شاء الله. والحبات تاوعي جاو معمرين كيما راكم شوفوا كي تجي من الداخل، تجي روعه. نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوه مع اصدقائكم واحبابكم، واللي مشي مشترك في القناه اشتركوا في القناه. وتانيك تنساوش تخلوا لي جيم وتعليق مشجع. نلقاكم في وصفة جديدة وفيديو جديد إن شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.